السلام عليكم ورحمة الله. وصفتنا لليوم صينية دجاج بالبطاطس والجزر، مرة رهيبة بتتبيلة مميزة وطعم مرة حلو، مع توضيح طريقة مميزة لإخفاء زفرة الدجاج تماماً. ولمعرفة الطريقة يلا نبدأ بطريقة التحضير. ولعمل صينية الدجاج بالبطاطس والجزر، أولاً بنبدأ بنقع الدجاج للتخلص من زفرة الدجاج تماماً. بعد ما نغسل الدجاج تمام ونشيل أي زوائد في الدجاج، بنحط في وعاء كمية من الماء المناسبة لنقع الدجاج، وبنحط على الماء ملعقة كبيرة سكر. السكر بيعطي طراوة للدجاج، ممكن نستبدل السكر بملعقة كبيرة عسل. وبنضيف أيضاً على الماء 2 ملاعق كبيرة ملح، ونصف ملعقة صغيرة كل من الكركم والزنجبيل، وبهارات صحيحة: فلفل أسود وقرنفل وهيل وقرفة وورق غار، عشان نعطي للدجاج نكهة حلوة وتروح زفرة الدجاج تماماً. وبنحط أيضاً شرائح الليمون وبنخلط تمام، وبعدين بنحط الدجاج بعد ما نغسله تمام في ماء النقع. أنا هنا استخدمت حبة دجاج وزن 1200 جرام، بحطها في ماء النقع وبنغمرها تمام بالماء، وبعدين بنغطي الوعاء وبنحط الوعاء في الثلاجة لمدة 6 ساعات. وممكن إذا مستعجلين نخليه ساعتين، لأنه الدجاج كل ما ظل في ماء النقع كل ما تخلصنا من زفرة الدجاج وكل ما كان طعم الدجاج أحلى. وبعدين بننتقل لتقطيع البطاطس والجزر، طبعا التقطيع على حسب الرغبة، أنا قطعتهم شرائح رفيعة. وبعد ما خلصنا تقطيع البطاطس والجزر بننتقل لتجهيز تتبيلة الدجاج. بعد مرور مدة تنقيع الدجاج بنحط في وعاء بصلة متوسطة مفرومة ناعم، وربع كوب عصير الليمون، وثلاث ملاعق كبيرة عصير البرتقال. وإذا مو متوفر عصير البرتقال ممكن نستغني عن عصير البرتقال، وملعقة كبيرة معجون الطماطم، وربع كوب زيت الزيتون، وثلاث ملاعق كبيرة صويا صوص، ونصف ملعقة صغيرة فلفل أسود، وملعقة صغيرة كاري، ونصف ملعقة صغيرة هيل مطحون، ونصف ملعقة صغيرة زنجبيل، ونصف ملعقة صغيرة قرفة، وملعقة كبيرة سماق، وملعقة صغيرة مليانة فلفل أحمر كشميري أو بابريكا، وملعقة كبيرة ثوم مفروم، ونصف ملعقة كبيرة ملح، واثنين ملاعق كبيرة زبادي. وبنخلط التتبيلة تمام، وكذا صارت أحلى تتبيلة دجاج بالفرن جاهزة. وبعدين بناخد جزء من التتبيلة لتتبيل البطاطس والجزر، وبنحط الدجاج في باقي التتبيلة، وبنفرك الدجاج بالتتبيلة حتى يتبل الدجاج بالكامل. وبعدين بنغطي الوعاء وبنخلي الدجاج في التتبيلة لمدة ساعة كاملة حتى يكتسب الدجاج طعم أقوى للتتبيلة. وبعدين بننتقل لتتبيل البطاطس والجزر بالتتبيلة يلي شلناها من تتبيلة الدجاج. ممكن نحط زهرة أو بروكلي أو أي نوع خضروات تفضلوها. وبعدين بننتقل لمرحلة تجهيز صينية الدجاج، وهي المرحلة الأخيرة. بنحط في قاع البايركس كمية من البصل المقطع شرائح وفصوص من الثوم، بيعطي نكهة وطعم مميز للدجاج. وبعدين بنحط الدجاج على البصل والثوم، وبنوزع البطاطس والجزر على أطراف البايركس.
وهنا أنا سويت فتحات بالدجاج حتى يستوي الدجاج بشكل أسرع ويتشرب الدجاج من التتبيلة. ممكن تسوي الخطوة دي أثناء تتبيل الدجاج. وبعدين بنصب باقي تتبيلة الدجاج يلي بقت في الصحن، وبحط فلفل أخضر حار وشرائح ليمون، وبنصب في أطراف الصحن نصف كوب ماء. وإذا تحبوا صوص الدجاج زيادة ممكن تحطوا كوب ماء. وكمان حطيت فلفل أحمر حار. وبعدين بنغطي البايركس أو الصحن بورق الزبدة، وبعدين بنحط على ورق الزبدة القصدير، وبنغطي البايركس أو الصحن تمام حتى يستوي الدجاج بشكل كامل. وبعدين بنحط الصحن أو البايركس في فرن ساخن مسبقاً لمدة ساعة كاملة على درجة حرارة 200 مئوية، النار من تحت. وبعد مرور ساعة كاملة بنشيل ورق الزبدة والقصدير وبندهن الدجاج بصوص الدجاج. وبعدين بنشغل النار من فوق وبنخلي الدجاج حتى يتحمر لمدة 10 دقائق، أو حتى تحصلوا على لون الدجاج يلي تفضلوه. وكده صارت صينية الدجاج بالبطاطس والجزر جاهزة. جربوا الوصفة، الدجاج طري والتتبيلة مرة رهيبة. ممكن نقدم صينية الدجاج مع الأرز الأبيض، أو ممكن تتاكل مع العيش حسب رغبتكم. وأخيرا أتمنى تكونوا استمتعتوا بفيديو اليوم. شكرا للمتابعة. في أمان الله.